السلام عليكم my brothers في فيديو جديد. قبل ما نبداو الفيديو، صحة رمضانكم وصحة فطوركم، رمضان مبارك. So انت على بالك وانا على بالي باللي التيك توك نتاع الجزائر مكان قذر. في هذه ال période الاخرى التيك توك خرجوا فيه شخصيات عشوائيه، كل يوم يخرج لنا مهبول جديد، كيما يا ميراندا، كيما يا زحليقه، كيما هذاك اللي يقول اباب اب اب. المهم هذه الشخصيات عندها حاجة مشتركة بيناتها، هي انهم يوصلوا للذروه نتاع الشهرة وبعد يطيحوا، يولي واحد ما يسمع بهم تقريب. اكل تصرى لهم هذه العفسه. وشكون اللي راه يشهر ويطلع ويرفد لهذو المهابل؟ هو ابن الكباسه. ابن الكباسه هذا خلقه ربي غير به يكبس ويرفد، يرفد للمهابل والغاملين والمقطعين به يشهرهم ويطلعهم. يا ابني الكباسه يليق لك فيديو وحدك. بصح malgré ظلمات مستنقع التيك توك، خرجت لنا شخصية اللي هي ملك شخصيات التيك توك، اكبر معمر في التيك توك، ملك الشتم وال dédicace، ملك الزيت. راني نهدر على عمي عمر، فخامة الاسم تكفي. درك اللي ما يعرفش عمي عمر نحكي له كيفاش حتى انولدت هذه الشخصية العظيمة. عمي عمر هو شيخ عنده حانوت يبيع المواد الغذائية، automatiquement ما يبيعش الشمة والدخان. اي دخل عليه واحد السيد للحانوت وسقساه: عمي عمر كاين مصا؟ عمي عمر كاين دخان؟ وعمي عمر كان يصلي وجاوبوا عادي في وسط الصلاة، قال له ما كانش والله ما تسعى. المهم هذاك السيد كثر على عمي عمر: عندك ماصة؟ عندك دخان؟ عندك ماصة؟ اي يوم غير المتوقع، عمي عمر في عوض يكمل الصلاة نتاعو دار له اكبر dédicace لامه الكريمة. Look at this. السلام عليكم، اعطينا عمي مصة، عمي عمر هذا. ها؟ مصة. مصر ما عنديش. بسم الله الرحمن الرحيم، يا عدو بالله، والله ما تعرف. بسم الله. دخان ما كاش. بسم الله الرحمن الرحيم، يا عدو بالله من الشيطانات والشواطين والشيطان الرجيم، وبسم الله الرحمن الرحيم، سبحانك يا ربي كنت يا ربي، الله اكبر. كاش ورقة مصة. لا. ومن هذا الفيديو خرجت لنا شخصية عمي عمر ماريو مول الحانوت، وانطلقت مسيرته نحو الشهرة، وعاد معروف ب les dédicaces والسبان. ما خلاش حاجة ما طيحلهاش، ما خلاش حاجة ما دلهاش dédicace. جاه ال contrôle طيح له، جاتو سونلغاز طيح لهم، جات أزمة الزيت عاد يدير صفقات، عاد يبيع الزيت بأغلى الأسعار، واللي réclamer يطيح له. وتقول الإحصائيات أنه طيح لنص الشعب الجزائري. بابا بوي. لا عندك ادي عاداتكم، يلا ادي عاداتكم. الدولة ربك خلت ادي عاداتكم. بابا بوي، بابا بوي، بابا بوي. اخرج يا برا، اخرج، اخرج يا برا. بابا بوي، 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 بابا بوي. كيما قلنا، بعد ما تشهر عمي عمر والناس مرقت له باللي يتقلق، عادت تجيه من 58 ولاية تشقى ليه غير به يقلقوه، به يطيح لهم ويديروا له فيديو ويطلقوه في التيك توك والناس تضحك. يضحكوا على شيخ بقات له تشا ويموت، شيخ يوزن 30 كيلو، عينيه تغمضوا، ال corps نتاعو خلاص راح فيها، بقى له غير الفم، كيما يقول المثل بقى فيه غير الفم. عمي عمر حافظ زوج جملات غير مفيدة في السب والشتم، ظال يعاود فيهم والناس تقلقوا غير بها تسمع هذيك الهضره. الشعب معبيه يضحك على حوايج مش لازم تضحك عليهم. هي صح الفيديو الاول هذاك يضحك شوية، بصح الذر والمصغر والمقطعين مرقوها على عمي عمر وكثروا عليه. عمي عمر عندك الشمة، عمي عمر عندك الصاروخ، عمي عمر عندك الزيت. عند اختك. عمي عمر في هذه الحالة ولا ضحيه، خطراكش في هذوك الفيديوهات jamais شفتو ضحك، العام مقلق ماهوش مرتاح، باينة باللي حاجة تضر فيه، وزيد من الفوق يصوروا فيه هو ما على بالوش اصلا وش راه صاري. وهذوك الخباثه اللي يصوروا فيه يحوسوا يطلعوا مشاهدات على ظهر الشيخ كبير، يكفروا فيه، يخرجوه من رحمه ربي غير على جال زوج مشاهدات. تسمى عمي عمر مستغل من طرف ولاد الكباسه، خطراكش ولاد الحرام ولا مصطلح قديم، درك نعيطوا لهم ولاد الكباسه. في رايك انا علاه راني نحامي على عمي عمر؟ واش ضرني؟ خطراكش راني عايش التجربة هذه من قبل. خليوني نحكي لكم شوية على طفولتي المتشرده. شوف، في الحومه اللي عايش فيها انا، اللعبة المفضلة نتاعنا هو انه نتنمروا على خلق الله، surtout المهابل والمراض والشيوخ الكبار كيما عمي عمر، هذوك اللي يتقلقوا بالخف. حنا واش نديرو؟ نشدو هذاك المهبول نقلقوه مليح حتى يولي يفور، ومن بعدها هو يهز السلاح المحرم دوليا الحجرة ويجري عقابنا، وهنا تبدأ لعبة صراع على البقاء. ثم تولي اللي يقدر يجري يعيش، واللي ما يقدرش يجري يحكم عليه بالموت. surtout في رمضان تكثر هذه الظاهرة. المهم صغري اكل عقبته هكذاك حتى جات الليلة الموعوده. المهم في هذيك الليلة نلعبوا عادي ونشفى كان رمضان، وكنا نتمسخروا بواحد المهبول هكذا ما يشتيش كلمة قيو، طيح له بمو وما تقولوش قيو. ايامنا في هذيك النهار هبلناه صح، حنا كنا في ربعه وكل واحد في جهة، هو في الوسط، ونقولوا له قيو قيو قيو، هو يطيح ويسب ويجري وحنا هاربين، والادرينالين والصخور تتطاير من كل جهة، وحنا نضحك ونجريو حتى نطيحوا في الفخ. هرناه شدنا واحد البولحيه ضخم صح، جثة، انا ملي شفتو حسبته قارون. انا نقول لك كنا نجريو في رحمه ربي حتى نخبطنا فيه، انا حسبت باللي خبطنا في حيط، قبضنا في ربعه وشافنا باللي كنا نتمسخروا بهذاك المهبول. انا نقول لك كي قبضنا وزير علينا وبدا يقرا في الايه ولا يسخر قوما من قوم عسى ان يكونوا خيرا منهم، ويعيط ويزير. انا ثم خلاص من قوة المشهد حسبت باللي هذا هو اليوم الموعود، هذا هو يوم القيامة، خلاص قلت قامت الساعة. المهم باش ما نطولش عليكم، البولح ربطنا وعيط لهذاك المهبول واعطاه عود وقال له اضرب خذ حقك منهم. انا ملي سمعت هذيك الجملة رجليا فشلوا، وهذاك المهبول يكماصا بالضرب، مهطنا بالضرب، الضرب المبرح. انا نقول لك من هذيك الحادثة التوبة النصوح، من هذيك النهار ما زدناش تمسخرنا ولا ضحكنا على بنادم، حرمت علينا السخرية. You know what I am saying؟ على هذيك انا كي نشوف عمي عمر يتمسخروا به ويتقلق ويسب ويطيح يغيظني الحال، خطركش كليت المخبط في صغري تربيت. والمشكل ما حبسش هنا، المشكل اني كي كنت ندور في التيك توك نحوس على فيديوهات عمي عمر بنخدم بيهم هذا الفيديو، لقيت compte مليان بالفيديوهات نتاع عمي عمر، compte فيه 71 فيديو، compte عايش حياة عمي عمر اكثر من عمي عمر نفسه. وما حبستش هنا برك، ولاو حتى يديروا اللايفات يجيبوا عمي عمر ويطلعوه live مع بنات ونساء وعاهرات، وعمي عمر بسلامته ماهوش حلاب، malgré كبير في l'âge مازالت فيه هذيك الشعلة، مازالت فيه هذيك الشعلة على النساء، مازال حارق سبحان الله. شحال في عمرك؟ 35. اه يا عمرك راك شعرك تقلبي فيه، هذاك الشعر ذهبي. اسمعي، هذاك الذهب ماهوش شعر. نعم. الذهب هذاك ماهوش شعر. هذا ايه هكذاك، عاوديه لي يا عمري عاوديه. اني قلت لكم مستغلينه صح، مستغلينه مليح، مانيش عارف est-ce que جارو ولا يقرب له. المهم هو طلع ال compte نتاعو وراه يترشق بشيخ في بلاصة باباه يا ابني الكباسه. برافو. ايه بصح فمك ويقطر. اه وهذه او منك او منك، قال لك فمه غيري طلع عمي عمر. ها؟ فمك ويقطر. اه ولا منك. او منك، من حب اللي يحبك. ما تبغيش. Normalement الانسان كي كبار في l'âge يحكم صلاته ويولي يخاف ربي، خطركش راه قرب من الموت. غير عمي عمر معكوس، عايش شبابه في كهلو، شغل قهوة كبيرة في gobelet صغير، اللي في نفس l'âge نتاعو حاكمين الجامع، هو في التيك توك يتغزل. يا عمي عمر يهديك ربي. بصح ال problème مش فيه، ال problème راه في المقطعين ولاد الكباسه اللي راهم يطلعوه في les lives مع العاهرات، في عوض يعلموه كيفاه يصلي، في عوض يحفظوا له كاش صورة هكذا يصلي بها، قاعدين يترشقوا به. خطركش عمي عمر يصلي بالطلاسم، عمي عمر ما يصليش صلاة المسلمين، يصلي صلاة الحنفاء الأولين. Look at this. قوام الله تعالى الله لمن الله الله سبحانه لا اله هو وحده لا شريك له، نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحانك يا رب العظيم، سبحانك يا اللي تعلم ما نسوم وما نعملون، سبحانك يا قادر على كل شيء قدير، سبحانك يا مالك الملك، سبحانك يا ربي وانت يا ربي، سبحانك يا رب. الحاجة الوحيدة اللي تنفع بها عمي عمر من هذه الشهرة هي أنه بناولو دار في حصة اليد في اليد وزوجوا له وليدو، هذه هي الحاجة الوحيدة اللي نفعته. À part ça هذاك ال bordel اللي راكم دايرينه مع عمي عمر، احشموا شوية، راكم شاتين السبان، شاتين التطياح، شاتين واحد يسب لكم اماتكم، هذه حاجة تضحككم. إذا راك شاتي واحد يسب لكم امك راني في الخدمة، ندير لك أكبر dédicace في حياتك، نشبعك سبان وبلا ما تشقى لعمي عمر، نخليو عمي عمر يريح شوية، نرومبلاسيه أنا. ايا رانا لحقنا للاخر نتاع الفيديو. وش راح نقول لكم؟ عمي عمر يبقى ضحيه، وحنا لازم نحبسوا البغال اللي راهم يستغلوا فيه. You know what I am saying؟ وما شكيتش راح يحبسوا. انتم على بالي وش يليق لكم. يليق لكم بولحيه في هيئه قارون يطغى عليكم، يجي توال باب الحانوت نتاع عمي عمر، واي واحد يقلقو يجيه قارون يعذبه مليح، يشمخ له slip. اصلا اصبر، دوك نعيط لعمي البولحيه، اصبر. Pere pere pere. Pere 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 pere. Kacha. الو، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. بلا ما نطول عليك عمي البولحية، راهم كاينين واحد الجماعة مقطعين راهم يتمسخروا بشيخ كبير، راني حاب تقوم لهم بالواجب. الله أكبر، لعنة الله عليهم، سوف آخذ حقه منهم. يا فاطمة، ناوليني السيف، سوف أرجع لعادتي القديمة. الو الو، بولحية تحرك، خلات عليكم. تالمو البولحية طاغي، عيط له بالدندن موشي، تحسبوك شغل amiral. So هذا ما كان عندي اليوم. اذا عجبك الفيديو ما تنساش تدير j'aime وتابونيني. راني نشوف فيك مازلت ما ابونيتش، ابونيني نهضر معاك، abonné ابونيت صحيت. ايا كان معاكم اخوكم لازلو اللي بربي ان شاء الله اي حاجه غريبه، اي حاجه مشكوك في امرها في السوشيال ميديا تاع الجزائر، راني رايح نهضر عليها. See you next time. Let's go. شوف، في هذه الدنيا كاين الناس الطبيعيين والناس الموهوبين، c'est normal وحاجه باينه. بصح حنا مالفين يقولون باللي دزاير مقبره المواهب، دزاير ما فيهاش مواهب، حتى وتكون موهبه في الجزائر جزائر.